شيخ، الولد شلونهم؟ زينين الحمد لله. زوجت احد منهم؟ زوجت الكبير وبعد الصغير. وشوكت ان شاء الله هذه الزواج؟ ان شاء الله على الصيف. زين، انت من زوجته هو هذا يشتغل؟ عنده ايه. وظيفه؟ طبعا يشتغلون، دا يطلعون يشتغلون على باب الله، خوش دا يشتغلون. وين يشتغلون؟ يشتغلون ويا مقاول ياخذهم وياه للرمادي. يباتون يجون؟ كل اسبوع ينزلون خميس جمعه. عاد زينين لو؟ لا، زينين زينين. يعني زين امورهم يعني؟ ايه. ماشي. لا، الحمد لله. كل واحد عندهم بيوت لا لو وياه؟ هذا الكبير جايب نار. عوفني عوفني. انت مو خوش ادمي. لا، انت مو خوش ادمي، انت مو خوش ادمي. يريد ياخذ الشيخ يلا من عندك. يا باي، انا كبير وانا متزوج وانا تزوجتنا وانا كبير، يجي ياخذ الشيخه من عندي. وانتم جاي تدورون شيخ هسه؟ انا قلت انا اولى بيها. انا اولى بها، انا كبير وانت من تموت على بس ود انا اخذها. خلينا نتفاهم. على كيفكم. عاد منين جايبين هالحكي؟ يابا، من جايبين. تموت على ود انا ورا اخذها. قايل لكم لقنكم على ما حد لا يابا، لا شيخ، انا اريدها ولا انا اخذها. اوقف. انا اخذها. انا ربيتكم هاي التربيه، علمتكم هيك. لا يابا، انت انا على ود انا انت صغير. بس ها ابنك مو خوش لا، انت ادمي. مو خوش ادمي. مو خوش ادمي هذا. الا انا اخذها. راح اعلمكم منو المخ. يابا، لا لا، اقول لك. اطلع، قوم اطلع، اشمر. والله الشيخ تقول لي ولدي ولدي. والله اني هذول ولدي هالوقت ما ادري جاي شي من قام يطلعون يشتغلون، هلا واحد غارب. هذول النسوان غلط بروسهم. هلا هيك. إيه. ما بس انا اعلمهم عليها، بس احنا قاعدين هسه مو وقتها. يلا ما يخالف شيخ، يلا ما يخالف، يصير يصير. يصير. لا تضوج شيخ، لا تضوج.